حره، ورد بالك من الحس، نحبك النماله. تهنى يا لاله تهنى. يلا. أوه. ماشي بالقبقاب. مرحبين يا هو، مرحبا. وين نسيت؟ يا بنجي. نعم يا. قامت. قامت ودخلت البيت البانو. وحسونه وحيات راقدين. يا مال عليهم، حطيتوه على الباب ما سمعت شيء. يا في اللي في مازالوا راقدين يا. اسمعني يا منجي، تقدس قدام الباب ويفريت حد ولا سمعت هكا ولا هكا عيط لي، فهمت؟ باهي باهي فهمتك يا فهمت. المهم انت ما تبطاش خير ما تشدك باريزه بالكمشه هاني نقلك. باهي باهي باهي. اسمع يا فاطمة، ما نعملوش كلمة سر هكا بيناتنا باش كان فما حاجة ولا حاجة نعيط لك. يا منجي لاين كلمة السر دخلك زرنا هنا، عيط لي وانا ندبر راسي. الله يبارك. ان شاء الله يا ربي ما يشدونيش بالكمشه. حسونة قوم يا ودي، يزي من النوم وقوم. شبيك شبابا؟ اول نهار في رمضان هكا باش تبديه بالنوم، انت مش مليح. ربي يصوري مش مليح. الناس الكل في رمضان يصبحوا راقدين. انت عندنا برشا قضية وحجله بنت عمتك اليوم جاية، يلزمنا نحضروا رواحنا على بكري. ربي يصوري نحضروا على بكري يا اخي، احنا مش ننظموا دورة coupe du monde. يا بنتي انت جاية بتسلم علينا ومروحه على روحك. كيفاش؟ ماكش باش تشدهم لشقان الفطر؟ عيب راهو. باهي شدوا شقان الفطر، تحبش زاد نكمل نشدهم يعيدوا بحذانا. تتعب راني نحب نرقد حيط، راني ناقص نوم، طلع عليا نوم ليلة كاملة ولا فايق. شو عليا شو؟ ماكش ناوي تمشي تخدم؟ ماشي ماشي، خليني نزيد نرقد شوية صح. يا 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 افتح افتح يا افتح يا سمسم يا سمسم يا. شنو افتح يا سمسم يا ولدي؟ شبيك اش تعمل؟ شيء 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 نحيت قاعد قاعد. لطف برا. قل لي تاتا باريزه خرجت من بيتها؟ خرجت ودخلت حيت دخلت. شنو؟ انت خرجت من بيتها دخلت البيت البانو. هيا باهي خمل لها بيتها قبل ما تخرج. ليه يا حبيبتي تخمل لها بيتها؟ خليها هيك تخرج من بيت البانو تدخل البيت وحدها. يا صباح الخير. صحة صحة. الله يسلمك يا بنتي، الله يسلمك. يا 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 باش تقيم الراجل. شبيك صباح تنبح علينا هكذا يا اختي؟ هذا مرة صايم c'est pas possible. عبد انت وحشة يا قمر انت في مدى. صباح الخير تباريز. صباح الخير يا ساسمك انت يا صباح الخير، ايش تعمل؟ مدى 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 نغني يا سيدي نغني. تغني؟ يبقى غني في الرشيدية، انت علاش بعد جنبك بيت نومي؟ يا ربي ايش عملت انا؟ على خاطري. قل لي تتا باريزة حاجتك بحاجة؟ يسجيك يا بنتي عندكم البيض. عظم؟ باش ندير ماسك. ماسك. عيشة مع عيشة. صح يا بنتي، ان شاء الله تبرأ. ليا كيف الريح فين بري لا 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 لا. الله يرحمك يا شيخاوي. ليا كيف الريح في البريمة. هو اللي يسكت برا سمعت بعو بوش بجاه ربي. وش رايك في القرجوم اللي عندي؟ كي جت الدنيا دنيا راني عامل حالة فوق المهرجانات. مهرجانات؟ انا مهرجانات الفهم. برشا مهرجان فول، مهرجان قرطاج، مهرجان بركوس، مهرجان تسكت. اي صوتك ليكس وممكن ما فاقوش بيك، ولا نقول لك في المهرجانات انت تبدا تغني منا والمنصه تبرك منا من البهاوه بتاع صوتك. انا بلحق. صباح الخير اختي سالم. صباح الخير يا سي جبل. شحالك خي؟ لاباس عليك خي؟ الحمد لله. وشنو؟ هاي يا سيدي. هاي اش حالك خي؟ الحمد لله. الحمد لله. هاي يا سيدي هوني السلعة توا حاضر. هي والعشيه هكاك مع الاربعة نجيب لك الملسوق. بارك الله فيك ويرحم والديك. اختي سالم. سوما كيما موالفين. لا عاد سامحني يا سي جبل، راهي الدنيا ما عادتش كيف عمنا ولو خي، راهي حشاك شعله فيها النار. وانت كيف ما تعرف ما عنديش فيها ربح كبير، هكاك غير خيتك مدبر في النهارات وبر. مليح مليح لاله، والله عندك الحق. واش تنقول لك؟ اي الغلا ضايع وقيل ما تولموش السمس. اي صحيح. ترقد خلي القضية بطاش، تصبح الصبح بسم الله العفو تلقاها بطاشين. الله غالب اخويا، واش عندنا نعمل؟ الله غالب الله غالب. هكا هاو نخليك تو، ربي يعينك. يعيننا ويعينك. عايشك. نسمع سي بشير. يبلغ يا بابا يبلغ. في الامان. بالسلام. هذه النواصر، هذه الحمص، وهذه الحلال. بابوش. وش الدم؟ واش لاقيني ندني يا الفاهم؟ نقطر في الحرقوس، هاني تروس بسرعة رمضان. نهار مغلل على بابوش، وانت عندك رخصة؟ رخصة؟ لا يا خويا، لاقيني ناصب في الحل. هم كعبات حمص وكعبات لوبي. انت بالحرام كي تظل تبيع في كعبة واحدة اصلا، ما دام تبيع يلزمك رخصة، وراس البيت طارق كان يشدك الحاكم يعديلك بروسي بمئات الالاف. كيتي يا كيتي كيتي، على ربطة بعد موسم باسو لا كنت راهو، ما لو كان جيت نبيع في شيات اخرى كالناس الاخرى. هكاك عادي عدوك من غادي لغادي. ترسلي نان تجيب لك في قفة زوز باكوات حلوزي. ان شاء الله في راسك الفهم. كيف كان عندك هكا واحد مزخم هكا شوي طف عليك الضوء، اما انت ما دام اسمك جبل عندك طول عجال ظهر ترفر ما عندك حد. على زون يا حبيبي يا انا حصل ايه تو تفركس يا طيبة، مش تولي لي ديوانة المطار انت؟ هيا يا خرجتي. يا طيبة عاودت دخلت البيت البانو، ها لقيت شي حاجة؟ شيء كان وراقها من ساعة لو الشيء يا طيبة. يا حبيبي يا شبيكم توشوشوا؟ على كي باريزة مش قالت اليوم تروح تمشيش تحللها القعدة تقول لك نعدي حوايكم سيدي رمضان. يا مينتي تي ما قلنا باش تطل على دار بوها وتروح. يا حيات هاي مرشومة، إذا ما تعديش نهايرين ومن بعد دور بحسونا تقول له نقسموا الرزق. ميمتي انت يا ولي تتهلوس يا ولا يحك فيك رمضان. انا هاني قلتها لك وانت تفكرني. ما تخافش يا طيبة، مع شكون طايحة تنقلك فيها. ايوه هكاك نحبك، انت اقف من جهتك وانا نقف من جهتي، اما رد بالك نعرفك سيدي هدنا تمشيش تدور بيك بنتها وتطيحك على قلاقلك. تهنى يا فطيمة ورحمة ابويا تهنى يا فطيمة، نوعدك نحفر لها من غدوة هيك. ايش تحفر يا وليدي؟ لا مش نحفر نحفر يا فطيمة، نحفر لها معناتها نكمص لها. هكاك نحبك. يو نقش عندك 500؟ هو 500 لا 300 لا 200 لا مش تعمل بيها. والله شيء هيك عيبتين مخارق بعد شقة من الخاطر. ما بقاش عندي صرف، بر الحسونة تو يعطيك. يا حسونة حسونة يا غالي انت واعي من النوم، تقول احمد بويا يابا يحب له المدفع ويرو يقوم يابا. صح علي صح صح علي، شكون كيفو يابا ممدود في فرش ببلاصتي، كان انا في فرش ببلاصه وحدي. يا ربي يا ربي راني جاي نهار نتمد في فرش ببلاصتي. إيه. اشتغلي ودي في فرشي. الشيء هيك قلت له عندك دينار نخدم فيك عباده مخاره. مخارق على الصباح بيت تعلم بيهم، اخرج علي في بيتي خليني نرقد. باهي هاني خارج، اما ما تنساش باش تجيب في ايدك عباده مخارق شوية مبسس. يا ربي خرجتي خير لك راهو. باهي يا حسون يا حسون يرحم بيك، نحب نسالك يا اخي تزير بالفيزا ولا بلاش؟ يخرج قال له فيزا، انا نتمنى العاصمة تولي بالفيزا خليني نرتاح من وجهك، اخرج يخرج. ايه هاني خرجت. أمي باش نعطيك فلفل وطماطم شويهم لي. خممت نعمل سلطة مشوية وبريك وشوربة وحوتة في الكوشة، وفي السهرية نعمل بوزة. اش قولك؟ اعمل لي يظهرلك. شبيك يا شيء ما بيا، هاني ضامة فمي ضيف على رواحتي. شنو؟ انت مولات الدار. ظاهر مولات الدار ولا علي؟ قل لي هيك حاجة ولا حميمه ولا شنية؟ باش مريضه؟ انت وين نعرف انا؟ قد شيء ما تعرف حتى ترمي عوينتها على راجلك. تيزي عاد امي، حسونه مش متاع هذا. شكون تخاف؟ منجي يما على منجي، الله وحد عليه هيك عقله يوزن البلاد كاملة. يا زوزو زيزي رمضان عاد لا عظمه لا حريقة. يا زيزو كيف طيبة خايف عليها من حجله بالله، توا كي تطلع هي مراد دقلة عزيزه وغاليه، اش نعمل انا العمري؟ نجي مع حجله ولا مع فطيمه؟